السلام عليكم حبايب قلبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ورجعنا لكم بفيديو جديد مع حميستنا الشتوية بالليالي الباردة. وهاي حميسة تخبل راح نسويها وياكم. الحميسة طيبة مع الايام باردة. والله انا ردت اراويكم الجدر اللبلبي، والله سويت جدر لبلبي يخبل يذوق لحلوكم الطيبة. وخليكم ويانا بالحميسة على ما تكمل. وهاي حبايب قلبي كملنا وياكم ان شاء الله حميستنا، وما باقي لها شي ان شاء الله تكمل. سهمكم العافية وخليكم ويانا. خليكم ويانا لا تروحون، راح اراويكم جدر اللبلبي. وهذا حبايب قلبي جدرنا مال اللبلبي، هو يشتغل بالايام الباردة بس. ويا فد نومية ليمونة نارنج. وسهمكم العافية حبايب قلبي. شوف البواخ مالته زين لنا شلو هذا. تحياتي لكم.